يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. هذا عندنا دونم طابو زراعي تحويل باسم المشتري، يبعد عن طريق الرئيسي طريق طويريج كربلة، حدود 700 أو كيلو، خلينا نقول احنا كيلو متر تقريبا. هذا مسيج سياج شينكو حيطة، دونم جيد مزروع مثمر، النخل مالته هم بعد صغار نشو زين. هاي انابيب بواري للسقي، تجي من النهر وتنسقي. هذا هنا بعض الاشجار البرتقال مزروع ايضا. هذا مكانه كلش حلو ومرتب. هاي يعني تاخذه ترفيهي او للسكن، غرض السكن، مكان جيد هنا. واجهته حدود 30 او ازيد تقريبا، يعني بال40 35 واجهته. يحتوي على بيت سندويش كرفان، هذا بهذا الشكل. ايش قد واجهته ابو علي؟ واجهته 38 تقريبا. هاي هنا محمية مال طيور، هنا محمية مال طيور هذه. هنا هاي الحديقة، هذا بهذا الشكل. مكان جيد وحلو. هذا هاي قمرية والعنب كذلك. هنا كرفان، نقدر نشوف الداخل الكرفان. هذا بهذا الشكل. هذا هذا شي ترتيب ديكورات حلوة.